الله الرحمن الرحيم. سعادة الدكتور مطلق بن ماجد القحطاني، المبعوث الخاص لوزير الخارجية لمكافحة الإرهاب والوساطة في تسوية المنازعات. سعادة السفير ماركوس روزفلت، المبعوث الألماني الخاص لأفغانستان وباكستان. أصحاب السعادة، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم اليوم في المؤتمر الأفغاني للسلام، والذي نأمل أن يشكل خطوة جادة إلى الأمام نحو تحقيق سلام عادل وشامل لجميع أطياف الشعب الأفغاني الصديق. وإن وجودكم اليوم في هذا المؤتمر هو دليل على وجود النية الصادقة لتحقيق هذا السلام الذي لطالما انتظرته بلادكم الغنية بتراثها وثقافتها وشعبها. فبوركت مساعيكم النبيلة. خير ما نستهل به هذا المؤتمر هو آيات من الذكر الحكيم يتلوها عليكم الزميل يوسف حسن الحمادي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. يسرني دعوة سعادة الدكتور مطلق بن ماجد القحطاني، المبعوث الخاص بوزير الخارجية لمكافحة الإرهاب والوساطة في تسوية المنازعات لإلقاء كلمته، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. سعادة السفير ماركوس روزفلت، المبعوث الألماني لأفغانستان وباكستان. أصحاب السعادة السفراء، الأخوات والأخوة من كلية الشعب الأفغاني الشقيق، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي في البداية أن أرحب بكم جميعا في الدوحة في هذا الاجتماع التاريخي المؤتمر الأفغاني للسلام، وأشكر الحكومة الألمانية والدول الصديقة الأخرى على نجاح هذا المؤتمر. كما أحيي الأخوات والأخوة الأفغان في تحمل هذه المسؤولية الكبيرة من أجل هذا الهدف النبيل وحرصكم على تحقيق السلام في بلدكم لحق دماء الشعب الأفغاني الذي عانى وبات الحروب والدمار في الحدود. فمن بداية المفاوضات الحقيقية والجهد في الدولة مع بداية هذا العام بدأنا نأمل أن الجمهور بدأ يشعر في نهاية البلد، وشعرنا بأن هناك أمل حقيقي وجاد في تحقيق السلام. وما اجتماعكم هذا إلا الجزء لا يتجزأ من هذه العملية السلمية، ودليل ملموس على ضغط المجاهدة والحقيقية في مواصلة الحوار وتحقيق السلام في أفغانستان. سيداتي السادة،